أقوى حساسية موجودة عندنا داخل لعبة ببجي موبايل. بهذا الفيديو راح أقدم لكم أقوى حساسية موجودة، وتعتبر هاي الحساسية حساسية جبارة. راح أعرفكم كيف نحن بإمكاننا نعمل هاي الحساسية، وبرضه راح أعرفكم على أكواد خاصة بإعدادات، سواء أنت بتلعب بثلاث أصابع، 5 أو 4 أو كذلك 6 أصابع. لكن قبل ما نبلش لا تنسونا من اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس. بتمنى منكم ما تقصروا معنا بموضوع الاشتراكات، لأنه ما تبقاش إشي وندخل على 100,000 مشترك، فبتمنى تساعدونا بالاشتراكات وكذلك اللايكات. طبعا في البداية يا شباب راح نبلش أول شيء بكود إعدادات 3 أصابع. شايفين هذه الإعدادات الخاصة بثلاث أصابع. إذا أنت بتلعب بثلاث أصابع ضروري إنك أنت تساوي الإعدادات عندك بهذا الشكل. شايفين؟ طبعا راح نعمل مع بعض مشاركة للكود الخاص بالإعدادات، راح نعطي الموافق بهذا الشكل. هذا هو كود إعدادات 3 أصابع، بتقدروا تنسخوا الكود وتحطوه عندكم وتشوفوا الإعدادات هل بتناسبكم ولا لا. راح نيجي الآن ننتقل إلى كود إعدادات 4 أصابع. برضو لجماعة الأربع أصابع في عندنا كود كذلك إعدادات خاصة بالأربع أصابع. هذه إعدادات شايفين أمامكم، هاي إعدادات لجماعة الأربع أصابع. شايفين كيف عندنا ال joystick وإطلاق النار والقفز والأشياء الأخرى. فراح نيجي الآن نعمل مشاركة، نعطي برضو الموافق. هذا هو الكود الخاص بإعدادات 4 أصابع بهذا الشكل. طبعا هذا الكود إذا لقيتوه مخلص شباب بتقدروا تساووا نفس ما عملت أنا لقطة شاشة. هنا عندنا برضو اللي هو كود إعدادات 5 أصابع، راح أفرجيكم شايفين وين البيكات، كذلك عندنا القفز والأشياء الأخرى بهذا الشكل. هذا برضه لجماعة اللاعبين الخمس أصابع واللي بعتبرهم كتير نادرين. عندنا هنا الكود، شايفين هذا هو كود إعدادات 5 أصابع بهذا الشكل. راح نيجي الآن ننتقل لكود إعدادات 6 أصابع. شايفين راح أفرجيكم الإعدادات المناسبة للاعبين الست أصابع، وبتمنى تكتبوا لي بالتعليقات أنتم من أي نوع، بتلعب بثلاث أصابع ولا 4 ولا 5 ولا 6. هذه الإعدادات شايفين. راح أفرجيكم برضو الكود الخاص بإعدادات 6 أصابع، هذا هو الكود بظهر أمامنا. فشفتوا معكم كود 3 أصابع و4 و5 و6، بتقدروا تشاركوهم. راح نيجي الآن للحساسية، هاي أفضل حساسية موجودة عندنا داخل لعبة ببجي موبايل. إذا أنت بتعاني من ضياع ال aim في المواجهات القريبة أو من المواجهات البعيدة، ال aim تبعك مش ثابت، هذه الحساسية راح تغير لك aim ك بالشكل الكامل. حساسية تعتبر حساسية جبارة قوية جدا، عن تجربة بحكي يا شباب عنها. شايفين معكم هذه الحساسية بتظهر أمامنا، شايفين. كذلك لو نيجي نفوت إلى ال gyro برضه راح افرجيكم التفعيلات اللي احنا سويناها داخل ال gyro، وبرضه راح اعمل لكم الكود واحملكم الكود الان مباشرة وانا بسجل بالفيديو. راح اعمل لكم تحميل الكود، لانه في كتير منكم بيكتبوا لي بالتعليقات انه الكود انتهى، لكن حاليا راح افرجيكم الكود وشاركوا الكود. طبعا هو الكود يا شباب بيكون لعدد محدود، وان شاء الله اذا حابين اجدد لكم الكود اكتبوا لي بالتعليقات. شايفين هذا هو الاعدادات تظهر امامنا. راح نعطي الان التحميل، هذا هو حملته امامكم يا شباب. شايفين تاريخ اليوم اللي هو 11/2، هذا هو الكود الخاص بهاي الاعدادات. مثل ما خبرتكم هاي اعدادات عن تجربة، اعدادات قوية جدا او حساسية جبارة. فاكتبوا هذا الكود وسووا الحساسية واكتبوا لي بالتعليقات كيف الحساسية معكم. هذا هو الكود بيظهر امامنا، بتقدر تاخذ لقطة شاشة وتنسخ الكود بهذا الشكل. فبهيك يا شباب نحن بنكون عرضنا لكم اقوى اعدادات موجوده عندنا داخل اللعبه، وبرضه اقوى حساسيه واللي تعتبر حساسيه جباره. فلا تنسوا كالعاده دعمكم لهذا المقطع باللايك، ولا تنسوا الاشتراك وتفعيل زر الجرس، ونلقاكم بفيديو اخر. في امان الله.